بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. والنهاردة هنطلع على بعض الوثائق المسيحية اللي بتعترف بوجود اختلافات في عدد الأصفار ما بين نسخ الكتاب المقدس اللي بين إيدينا دلوقتي. في البداية، لو انت مهتم بمواضيع الحوار الإسلامي المسيحي ومهتم بموضوع النقد الكتابي بالذات، يبقى انت لازم تشترك في القناة. اضغط على الزر الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. احنا عرضنا قبل كده على مدار 3 فيديوهات عدد كبير من نسخ الكتاب المقدس المتوفرة بين ايدينا دلوقتي، خصوصا باللغة العربية. واول حاجة اتكلمنا عنها ردا على اللي بيدعي ان الكتاب المقدس بيتحدى نقاده والقائلين بتحريفه، الإجابة على هذا السؤال: أنت بتدافع عن أنهي كتاب مقدس؟ لأن نسخ الكتاب المقدس اللي ما بين إيدين المسيحيين الآن مختلفة اختلافات كثيرة جدا جدا. وقلنا أن وحدات بناء الكتاب المقدس بتبدأ بالحرف والكلمة والنص والإصحاح والسفر. الكتاب المقدس عبارة عن مجموعة من الأصفار، السفر متكون من مجموعة من إصحاحات، الإصحاح متكون من مجموعة من أعداد، الأعداد متكونة من مجموعة من الكلمات، الكلمات متكونة من مجموعة من الحروف. فالحرف أصغر بنية والسفر أو الكتاب أكبر بنية. قلنا إن أشهر خلاف في عدد الأصفار ما بين نسخ الكتاب المقدس الحالية هي البروتستانت اللي بيؤمنوا إن الكتاب المقدس 66 سفر، والكاثوليك وبعض الأرثوذكس اللي بيؤمنوا إن الكتاب المقدس 73 سفر. في اختلافات أخرى، لكن هذا أشهر اختلاف في عدد الأصفار ما بين نسخ الكتاب المقدس الحالية بين إيدينا دلوقتي. وقلنا قبل كده إن في حاجة اسمها الكتاب المقدس الأصفار القانونية التي حذفها البروتستانت. فكتاب المقدس بتاع البروتستانت 66 سفر، لكن بتاع الكاثوليك او بعض الارثوذكس 73 سفر. يبقى الكاثوليك والارثوذكس بيؤمنوا بكتاب مقدس عدد اصفاره اكبر، لكن بيقولوا ان البروتستانت حذفوا من كتابهم مجموعة من الاصفار، حذفوا 7 اصفار. الارثوذكس والكاثوليك بيسموها الاصفار القانونية الثانية. وقلنا برضو ادي النسخة اللي عرضناها قبل كده من طبعة دار الكتاب المقدس، مكتوب عليها الأصفار القانونية التانية. قلنا باختصار ان لما اليهود رجعوا من السبي البابلي، ولما بدأت الإمبراطورية اليونانية تنتشر في حوض البحر الأبيض المتوسط، والإسكندر الأكبر بدأ ينشر اللغة اليونانية بشكل كبير جدا في حوض البحر الأبيض المتوسط، الغالبية العظمى من يهود الشتات، من اليهود المتفرقين في حوض البحر الأبيض المتوسط، بدأوا يعتمدوا على اللغة اليونانية، وبدأت اللغة اليونانية تكون هي اللغة الأولى بالنسبة لهؤلاء اليهود. فهؤلاء اليهود يهود الشتات وجدوا الحاجة لترجمة أصفار كتابهم المقدس من اللغة العبرية للغة اليونانية، فظهرت مجموعة من الأصفار وجدناها في نسخة من الكتاب المقدس باللغة اليونانية اللي تم تسميتها بالترجمة السبعينية. الترجمة السبعينية هي ترجمة من العبري لليوناني، عملها يهود الشتات لما وجدوا الحاجة لترجمة أصفارهم من العبري لليوناني. فالترجمة السبعينية دي اللي هي مفروض باللغة اليونانية تحتوي على بعض الأصفار التي لا نجد أصل ليها في اللغة العبرية. الأصفار دي عددها 12 سفر. الأرثوذكس والكاثوليك فيما بعد لما جم يختاروا أصفار الكتاب المقدس خدوا من هذه الأصفار 7 أصفار تم الاصطلاح عليها على ان اسمها الأصفار القانونية الثانية. الأصفار القانونية الثانية المقصود بيها ان هي دخلت قانون الكتاب المقدس في مرحلة ثانية. كان في مرحلة اولى المسيحيين اتفقوا على بعض الأصفار، وبعدين فضلت مجموعة من الأصفار عليها خلاف. الكاثوليك اضافوا هذه المجموعة الثانية او اكدوا على قانونيتها في مرحلة ثانية، فسموها الأصفار القانونية الثانية. الأصفار القانونية الثانية دي 7 أصفار موجودين في الترجمة السبعينية. الترجمة السبعينية اليونانية مش لاقيين أصلها في العبري،
فعندنا العهد القديم العبري ما فيهوش هذه الأصفار، العهد القديم اليوناني فيه هذه الأصفار. البروتستانت والكاثوليك اختلفوا هل هذه الأصفار ضمن الكتاب المقدس ولا لا. فالبروتستانت حذفوا هذه الأصفار من كتبهم المقدسة، الكاثوليك أثبتوا هذه الأصفار في كتبهم المقدسة. الأرثوذكس خصوصا المصريين واقعين في مشكلة، لأن هم بيعتمدوا على نسخ للكتاب المقدس طبعة البروتستانت، فبدأوا يعملوا لنفسهم نسخ ملحق مكتوب عليه الكتاب المقدس، الأصفار القانونية التي حذفها البروتستانت فيها ال7 أصفار اللي البروتستانت ما بيؤمنوش إنها ضمن الكتاب المقدس وحذفوها من كتابهم المقدس. لكن كثير من الأرثوذكس وكل الكاثوليك بيقبلوا إن هذه الأصفار ضمن الكتاب المقدس. ومؤخرا دار الكتاب المقدس البروتستانتية طبعت كتاب منفصل اسمه الأصفار القانونية الثانية، مكتوب عليها الكتب اليونانية من الترجمة السبعينية، اللي هي الأصفار اللي الكاثوليك قبلوها ضمن الكتاب المقدس، اللي موجودة في الترجمة السبعينية اليونانية لكن مش لاقيين أصلها العبري. فده أهم وأكبر سبب للاختلاف في عدد الأصفار ما بين الأرثوذكس والكاثوليك من ناحية وما بين البروتستانت من ناحية. طب هل علماء المسيحيين معترفين بهذا الخلاف، وإن في نسخ كتاب مقدس عدد أصفارها كبير ونسخ كتاب مقدس عدد أصفارها قليل؟ يعني دي نسخة كتاب مقدس بروتستانتية طبعت دار الكتاب المقدس البروتستانتية، بتحتوي على 66 سفر فقط. ودي نسخة كتاب مقدس كاثوليكية الترجمة اليسوعية عدد أصفارها في العهد القديم أكبر من عدد أصفار النسخة بتاعت الكتاب المقدس الفان دايك البروتستانتية. طب هل العلماء معترفين بهذا الخلاف؟ لأن دي نقطة جوهرية مهمة. أي حد هيقول لك الكتاب المقدس معصوم وما تحرفش تسأله سؤال أنت تقصد أنهي كتاب مقدس؟ وده أبسط مثال للاختلاف في عدد الأصفار. فيما بعد لما نيجي نتكلم على مشكلة قانون الكتاب المقدس، يعني إيه قانون الكتاب المقدس؟ قانون الكتاب المقدس يعني قائمة الأصفار اللي المسيحيين بيعتقدوا إن هي المفروض تكون ضمن الكتاب المقدس. ما هي الأصفار المقدسة التي يجب أن نضعها في الكتاب المقدس؟ الموضوع ده اسمه قانون الكتاب المقدس، قائمة الأصفار المقدسة الموجودة في الكتاب المقدس. فيما بعد هنجد إن طوال التاريخ المسيحي واليهودي عمر ما اليهود والمسيحيين اتفقوا مع بعض على عدد أصفار الكتاب المقدس. طوائف اليهود ما بينها وما بين بعض مختلفة على عدد أصفار الكتاب المقدس، طوائف المسيحيين ما بينهم وبين بعض ولغاية النهاردة مختلفين على عدد أصفار الكتاب المقدس. أول وثيقة هنطلع عليها النهاردة من كتاب المدخل إلى الكتاب المقدس للقس حبيب سعيد، وده بروتستانتي، تحت عنوان أصفار الأبوكريفا. وكلمة أبوكريفا زي ما هنستعرض معناها من بعض المراجع بعد قليل معناها الأصفار المخفية. أول واحد استخدم هذه العبارة كلمة أبوكريفا كان القديس جيروم. القديس جيروم أحد أهم آباء القرن الخامس الميلادي، البابا داماسوس بابا الكاثوليك بابا روما كلف القديس جيروم بأنه يعمل نسخة للكتاب المقدس تكون نسخة قياسية معيارية لكل الكنيسة الغربية، اللي هي فيما بعد بقى اسمها ترجمة الفولجاتا، النسخة الشعبية اللي كل الشعب بيرجع إليها وبيعتبرها نسخة الكتاب المقدس القياسية. لما جه القديس جيروم يعمل ترجمة الفولجاتا اكتشف ان في بعض الأصفار موجودة في الترجمة السبعينية مش موجودة في نص العهد القديم العبري، واتهم اليهود العبرانيين بالتحريف وسمى هذه الأصفار الأبوكريفا. أبوكريفا بمعنى الأصفار المخفية، الأصفار اللي اليهود العبرانيين خبوها لكنها موجودة فقط في الترجمة السبعينية اللي موجودة باللغة اليونانية. وسبحان الله العظيم، الله عز وجل يقول في القرآن الكريم عن أهل الكتاب اليهود بيعملوا إيه في كتابهم؟ تبدونها وتخفون كثيرا، بيخفوا كتير من أصفارهم.
فالقديس جيروم سمى هذه الأسفار أبوكريفا، بمعنى ان هي أسفار مخفية مش لاقيين أصلها العبري. فيما بعد تم استخدام كلمة أبوكريفا بمعنى ان هي أسفار مدسوسة، أسفار مزورة، أسفار ليست موحى بها من الله. ده الاستخدام البروتستانتي للكلمة. لكن الكلمة في أصلها اللغوي زي ما القديس جيروم استخدمها، كان بيستخدم كلمة أبوكريفا بمعنى الأسفار المخفية اللي اليهود خبوها ومش لاقيين أصلها العبري. فهنا تحت عنوان أسفار الأبوكريفا بيقول القس حبيب سعيد: حين نقارن الكتاب المقدس العربي الذي تستعمله الكنائس البروتستانتية بالكتاب المقدس الذي تستعمله الكنائس الكاثوليكية والأرثوذكسية الشرقية، نلاحظ أن النسخة الأخيرة تشمل أسفارا أكثر من الأولى. يعني البروتستانت عندهم نسخة كتاب مقدس، والأرثوذكس والكاثوليك عندهم نسخة كتاب مقدس. لما بنقارن نسخة الكاثوليك والأرثوذكس بنسخة البروتستانت، بنلاقي أن نسخة الكاثوليك والأرثوذكس تشمل أسفارا أكثر من الأولى. يعني عدد الأسفار اللي في كتاب الأرثوذكس والكاثوليك أكتر من عدد الأسفار الموجودة عند البروتستانت. بيكمل وبيقول: وتعرف تلك الأسفار التي لم تدمج في النسخة الأولى بالأبوكريفا. يعني الأسفار اللي البروتستانت ما وضعوهاش في نسختهم، البروتستانت بيقولوا عنها أبوكريفا. وحبيب سعيد بروتستانتي، فبيقول ان دي أسفار أبوكريفا بمعنى ان هي أسفار مزورة منحولة ليست من الوحي المقدس، ولا ينبغي أن تضاف في الكتاب المقدس. هنا بيقول: وفي بعض الكتب المقدسة الإنكليزية نجد تلك الأسفار مجتمعة معا وموضوعة بين العهدين القديم والجديد. أما في الكتب المقدسة الكاثوليكية والأرثوذكسية فإن هذه الأسفار موضوعة في أماكن مختلفة. في البداية تاريخيا هذه الأسفار ما كانتش ضمن العهد القديم ولا كانت ضمن العهد الجديد، لكن كانوا حاطينها مع بعض ما بين العهد القديم والعهد الجديد، اعترافا منهم ضمنيا ان دي أسفار مش موجودة في العهد القديم العبري ولا هي تبع أسفار العهد الجديد. لكن في نسخ الكاثوليك والأرثوذكس هذه الأسفار محطوطة ضمن أسفار العهد القديم. يعني احنا لو فتحنا الترجمة اليسوعية العهد القديم واطلعنا على الفهرس زي ما هعرضه على الشاشة دلوقتي، هنلاقي ان الأسفار القانونية التانية المتعلم عليها باللون الأصفر محطوطة ضمن أسفار العهد القديم عادي. لكن في النسخ القديمة في الأول بعض النسخ الإنجليزية كانت بتجمع هذه الأسفار ما بين العهد القديم والعهد الجديد. أما في الكتب المقدسة الكاثوليكية والأرثوذكسية فإن هذه الأسفار موضوعة في أماكن مختلفة، ويرجع الخلاف في الرأي بين الكنائس عن أسفار الأبوكريفا إلى قرابة 2000 سنة، وكان مصدر الخلاف بين فلسطين ومصر. هنا بيقول ان الخلاف ده بيرجع ل2000 سنة، يعني من بداية التاريخ المسيحي اصلا، من بداية القرن الاول المسيحي. طبعا الخلاف في الاصل ما بين طوائف اليهود المختلفة، وبعد كده هذا الخلاف انتقل للمسيحيين. ففي مسيحيين مشوا ورا اليهود العبرانيين اللي بيرفضوا هذه الأسفار، وفي مسيحيين مشوا ورا اليهود بتوع الشتات اللي قبلوا هذه الأسفار. الوثيقة الثانية اللي هنستعرضها النهاردة كتاب اللاهوت المقارن للبابا شنودة الثالث. في الصفحة رقم 15 تحت عنوان خلافات بالنسبة إلى الكتاب المقدس، البابا شنودة بيقول: على الرغم من اهتمام البروتستانت بالكتاب اهتماما كبيرا، على الرغم من كلامهم عن الحق الكتابي، إلا أننا نأخذ عليهم هنا أمرين هامين. رقم 1: عدم إيمانهم ببعض أسفار الكتاب مثل طوبيا، يهوديت، يشوع بن سراخ، باروخ، سفر الحكمة، سفري المكابيين، وبعض أجزاء أخرى من الكتاب، واعتبارهم إنها أبوكريفا، وعدم ضمها إلى الكتاب مثل ما تضم في ترجمة الكاثوليك للكتاب. في نقطة في غاية الأهمية هنا، البابا شنودة بيقول ان رغم ان البروتستانت مهتمين جدا بالكتاب المقدس، وهذا صحيح،
لان البروتستانت عندهم عقيدة اسمها سولا سكريبتورا. كلمة سولا معناها وحيد، سكريبتورا معناها السكريبتشرز، معناها الكتب المقدسة، فيما معناه ان هم بيقولوا ان الكتاب المقدس هو اللي ليه السلطان الوحيد في تحديد العقائد وهكذا. فالمفروض ان البروتستانت مهتمين بالكتاب المقدس جدا جدا، لان هي مصدر السلطان والتشريع الوحيد. فالبابا شنودة بيقول رغم ان هم مهتمين بالكتاب المقدس اهتمام شديد، الا انه بيأخذ عليهم امرين. الامر الاول ان هم ما بيؤمنوش ببعض اسفار الكتاب المقدس ومش بيحطوها ضمن كتابهم المقدس، لكن الكاثوليك بيحطوها في كتابهم المقدس. طبعا البابا شنودة ما بيقولش احنا بنحطها في كتابنا المقدس، لان الارثوذكس مالهمش اصلا نسخة للكتاب المقدس، وهم بيعتمدوا على الترجمات اللي بتصدرها دار الكتاب المقدس البروتستانتية. يعني انت بتعيب على البروتستانت ان هم بيحذفوا من الكتاب المقدس اصفار، وبتقبل ان انت تستخدم نسخهم اللي هم بيطبعوها. قلنا قبل كده ان دار الكتاب المقدس هي اللي بتطبع الترجمة العربية المشتركة، اللي هي ترجمة اشترك في عملها الأرثوذكس والكاثوليك والبروتستانت، وعاملين منها إصدارين، إصدار بصليب وإصدار من غير صليب. الإصدار اللي بصليب ده فيه الأسفار القانونية التانية، والإصدار اللي من غير صليب ما فيهوش الأسفار القانونية التانية. لو أنت بروتستانتي هتشتري الإصدار اللي من غير صليب، لو أنت أرثوذكسي أو كاثوليكي هتشتري الإصدار اللي بصليب. وقلنا ان هم برضو عملوا هذه النسخة اللي هي ملحق الاسفار القانونية التانية، علشان لو انت بتشتري نسخة الفان دايك البروتستانتية اللي ما فيهاش الاسفار تشتري معاها الملحق، علشان ايه؟ تجبر هذا النقص. فهنا البابا شنودة بيذكر ان الحاجات اللي بيرفضها البروتستانت حاجتين: اسفار كاملة واجزاء اخرى من الكتاب. الترجمة السبعينية بتختلف عن النسخة العبرية في عدد الأصفار وفي حجم الأصفار. في بعض الأصفار موجودة في الترجمة السبعينية مش موجودة في النص العبري، وفي بعض الأصفار في الترجمة السبعينية حجمها أكبر مما هي موجودة في النسخة العبرية. فبالتالي هو بيعد الأصفار: طوبيا، يهودات، يشوع من سراخ، باروخ، سفر الحكمة، سفري المكابيين. 7 أصفار الكاثوليك بيحطوها في كتابهم، البروتستانت بيقولوا عنها أبوكريفا، بمعنى ان هي منحولة ومزورة ولا تستحق ان توضع في الكتاب المقدس. وبعدين بالإضافة لهذه ال7 أصفار وبعض أجزاء أخرى من الكتاب، في أصفار أخرى في الترجمة السبعينية حجمها أكبر مما هي موجودة في النص العبري. هذا الجزء الزيادة اللي في الترجمة السبعينية الكاثوليك بيقبلوها وبيضيفوها في نسخهم الكاثوليكية. الوثيقة الثالثة اللي هنطلع عليها النهاردة كتاب تاريخ الكتاب المقدس منذ التكوين وحتى اليوم، كتاب مترجم لستيفن ميلر وروبرت هوبر. وكتير جدا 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 مدحت في هذا الكتاب، وبقول ان ما يصحش حد عايز يدرس الكتاب المقدس كويس ما يقراش كتاب تاريخ الكتاب المقدس. افضل نسخة دراسية نقدية النسخة اليسوعية، تقراها وتتصفحها وتقرا مداخلها وتشوفها ومشها. والكتاب اللي بعد كده تقراه على طول تاريخ الكتاب المقدس لستيفن ميلر وروبرت هوبر، لازم تقراه كويس. هحط رابط تحميل الكتاب اسفل الفيديو. في مقدمة الكتاب بيقول: نحن نعلم أن ليس كل اليهود اتفقوا على الكتابات التي يتكون منها كتابهم المقدس، وأن المسيحيين أيضا تجادلوا حول الأسفار التي يتكون منها العهد الجديد. يبقى هو بيعترف، بيقول إن طوائف اليهود ما بينهم وما بين بعض ما اتفقوش على عدد أسفار الكتاب المقدس، وطوائف النصارى ما بينهم وبين بعض ما اتفقوش على عدد أسفار الكتاب المقدس. وظل الأمر كذلك حتى عام 300 ميلادية، حين اتفق غالبية قادة الكنيسة على مجموعة الأسفار التي يتكون منها الكتاب المقدس الآن. بل وحتى الآن ما زال هناك اختلاف في الآراء. أغلب المسيحيين متفقين على أن العهد الجديد 27 سفر، لكن المسيحيين ما زالوا مختلفين في عدد أسفار العهد القديم
وفي بعض الطوائف المسيحية أيضا بتختلف على عدد أسفار العهد الجديد. يبقى هذه المشكلة بلا حل. لم يتفق المسيحيون إلى اليوم على عدد أسفار الكتاب المقدس سواء في العهد القديم أو العهد الجديد. أي نعم أغلبهم متفقين على العهد الجديد، لكن أغلبهم مش متفقين على عدد أسفار العهد القديم. وهقول باختصار، الكاثوليك عندهم رأي كنسي رسمي في قانون الكتاب المقدس. الكنيسة عندهم البابا أصدر أمر أسفار الكتاب المقدس كذا، كل الكاثوليك متفقين على هذا ومحدش يقدر يخالف. ايضا البروتستانت كلهم متفقين على ان قانون الكتاب المقدس كذا. وبرغم طوائف البروتستانت الكثيرة جدا وبرغم ان هم مالهمش بابا، الا ان كلهم متفقين ان الكتاب المقدس 66 سفر. طوائف ارثوذكسية كثيرة مختلفة لم تتفق فيما بينها بشكل رسمي على عدد أسفار الكتاب المقدس. فبالتالي ستجد بعض الأرثوذكس اللي من ضمنهم القمص عبد المسيح بسيط نفسه، وهنطلع على كتابه فيما بعد وهنطلع على هذا الاقتباس. القمص عبد المسيح بسيط نفسه بيرفض الأسفار القانونية التانية وبيتفق مع البروتستانت في انها مجرد اسفار تاريخية. غالبية الارثوذكس ليسوا على هذا الرأي، وهنجد ان هذا الخلاف اصله ما بين الاباء والقادة المسيحيين منذ بداية التاريخ المسيحي. يبقى زي ما قال القس حبيب سعيد، الخلاف ده بيرجع ل2000 سنة ولغاية النهاردة زي ما بيقول كتاب تاريخ كتاب مقدس، هذا الخلاف ما زال موجودا ما بين المسيحيين واليهود. فبيقول بل وحتى الآن ما زال هناك اختلاف في الآراء. فالرومان الكاثوليك عندهم عهد قديم ضخم يشمل عدة أسفار وأجزاء من أسفار موجودة في النسخة السبعينية، وهي الترجمة اليونانية القديمة للأسفار العبرية. والكنائس الأرثوذكسية الشرقية تضيف أسفارا قليلة أخرى. فهو بيدي مثال ان في بعض الكنائس كذا وكذا بتضيف بعض الاسفار سواء في العهد القديم او في العهد الجديد. الوثيقة اللي هنقرا منها بعد كده كتاب تقديم الكتاب المقدس، تاريخه صحته وترجماته، لعبد المسيح استفانوس. وعبد المسيح استفانوس ده كان مدير عام دار الكتاب المقدس سابقا، فهو كان مدير عام دار الكتاب المقدس البروتستانتية المسؤولة عن طباعة الكتاب المقدس، وهو بروتستانتي وبيمثل الرأي البروتستانتي. في الصفحة رقم 35 تحت عنوان الأسفار القانونية الثانية ما بين قوسين الأبوكريفا، وهو بيستخدم كلمة أبوكريفا بمعنى ان دي أسفار منحولة مزورة لا يجب أن توضع ضمن الكتاب المقدس. بيقول هناك مجموعة من الأسفار الخاصة الكاملة، وكذلك بعض كتابات ملحقة ببعض أسفار العهد القديم لم ترد ضمن العهد القديم بنصه العبري الذي أشرنا إليه، ولكننا نجدها في الترجمة السبعينية اليونانية التي استخدمت استخداما واسعا في عصور المسيحية الأولى، وسوف نتحدث عن هذه الترجمة فيما بعد. يبقى هو بيشير زي ما احنا لفتنا الأنظار قبل كده من خلال مطالعة كلام البابا شنودة ان في أسفار كاملة وأجزاء من أسفار. الترجمة السبعينية فيها أسفار كاملة مش لاقيينها في العبري، وفي بعض الأسفار مشتركة ما بين العبري واليوناني، لكن اليوناني حجم الأسفار أكبر. بيكمل في الصفحة اللي بعدها وبيقول وهناك كنائس تقبل هذه الكتابات وتعرف عندها باسم الأسفار القانونية الثانية، إلا أن هناك كنائس أخرى لا تقبلها ضمن الكتاب المقدس وتقدم لذلك عدة أسباب وتعرف عندها باسم الأبوكريفا. وكلمة أبوكريفا كلمة يونانية كانت تستخدم أساسا عن الشيء السري أو المخبوء، ولكن بمرور الزمن أصبحت كلمة أبوكريفا تدل على ما تحوم الشكوك حول صحته. يبقى دي أسفار بعض الكنائس بتقبلها، بعض الكنائس بترفضها. الكنائس اللي بتقبلها بتسميها الأسفار القانونية الثانية، دلالة إنها دخلت قانون الكتاب المقدس في مرحلة ثانية. الكنائس اللي ما بتقبلهاش بتسميها أبوكريفا.
وابوكريفا في الاصل معناها السري او المخبوء، زي ما جيروم قال لليهود ان انتم مخبيين هذه الاسفار تبدونها وتخفون كثيرا. وفيما بعد تم استخدام كلمة ابوكريفا بمعنى ان هذه اسفار منحولة مزورة مشكوك في صحتها لا يجب ان تضاف ضمن الكتاب المقدس. اخر وثيقة هنطلع عليها النهاردة كتاب في غاية الاهمية اسمه العهد القديم كما عرفته كنيسة الاسكندرية، من انتاج رهبان دير الانبا مقار. وكتب دير الانبا مقار في الغالب كتب دراسية في غاية الاهمية. في كتاب اسمه العهد القديم كما عرفته كنيسة الاسكندرية، وفي كتاب اسمه فكرة عامة عن الكتاب المقدس. الكتابين دول في غاية الاهمية، هضع روابطهم اسفل الفيديو. في الصفحة رقم 89 في كلام عن القديس جيروم وموقفه تجاه هذه الاسفار اللي عليها خلاف. بيقول: ورغم تحفظات القديس جيروم تجاه الأسفار التي لم يعثر لها على أصل عبري لدى أحبار اليهود هناك، إلا أن الكنيسة الكاثوليكية قبلت ترجمته وأعطتها اسم الفولجاتا أي الشعبية، جاعلة الأسفار كلها على مستوى واحد من القانونية، مستندة في ذلك إلى قرارات مجمع قرطاجنة المحلي المنعقد سنة 397، ومن قبله مجمع هيبو الذي حضره القديس أغسطينوس سنة 393 ميلادية، دون تمييز بين هذه الأسفار جميعها. لذلك قرر مجمع ترينيت الكاثوليكي المنعقد سنة 1546 أن كل من لا يعترف بجميع الكتب الموجودة في الفولجاتا يعتبر محروما. فبالتالي هنا القديس جيروم سمى هذه الأسفار أبوكريفا مخفية، لكن هو حطاها ضمن الفولجاتا اللي هي معناها الشعبية، اللي هو عملها بتكليف من البابا داماسوس بابا روما وقتها في القرن الخامس. وبما انها اتحطت في الفولجاتا تم قبولها ضمن أسفار الكتاب المقدس، وهي زيها زي باقي الأسفار، ما بتختلفش عنها في مدى قانونيتها ومدى سلطانها ووحيها من الله عز وجل. ده بحسب اعتقاد الكاثوليك. وان المجامع اللي انعقدت علشان تحكم في عدد أسفار الكتاب المقدس، ودول مجمعين في غاية الأهمية، مجمع قرطاجنة ومجمع هيبو، الاثنين اللي كانوا في أواخر القرن الرابع الميلادي، أقروا بأن الأسفار اللي موجودة في الفولجاتا أسفار قانونية ما فيهاش أي مشاكل. ولما الكاثوليك وجدوا أن البروتستانت في العصور الوسطى رفضوا هذه الأسفار، عملوا مجمع في غاية الأهمية اسمه مجمع ترينيت، وحكموا أن اللي ما بيقبلش كل الأسفار اللي موجودة في الفولجاتا يعتبر محروما. محروما يعني مش من ضمن الكنيسة، مطرود من الكنيسة، يعني نوع من أنواع التكفير. في نفس الصفحة تحت شوية تحت عنوان موقف الكنائس الإصلاحية البروتستانتية من أسفار الأبوكريفا، بيقول: كان القديس جيروم أحد الذين أطلقوا كلمة الأبوكريفا على الأسفار التي ليس لها أصل عبري، ولكن بقي العهد القديم في الكنيسة شرقا باليونانية وغربا باللاتينية دون أي اختلاف، حتى كانت ثورة الإصلاح الديني في أوروبا ضد كنيسة روما في القرن السادس عشر بسبب ما أضافته من عقائد، على اعتبار أن الكنيسة هي المصدر الأساسي والوحيد للتعليم. وفي المقابل نادى زعماء الإصلاح الديني أن الكتاب المقدس وحده هو مصدر التعليم والعقيدة سولا سكريبتورا. فبسبب عقيدة المطهر استنكر مارتن لوثر اعتماد الكنيسة الكاثوليكية على ما جاء في سفر المكابين. هنا بيدعي ان الكتاب المقدس كان واحد شرقا وغربا. الشرق كان بيستخدم كتاب مقدس باليوناني، والغرب كان بيستخدم كتاب مقدس باللاتيني اللي هي الفولجاتا. لكن الكتاب ده بيدعي ان الكتاب المقدس كان واحد في الشرق والغرب. الكلام ده غير صحيح، والخلاف زي ما قرينا في مراجع تانية موجود من 2000 سنة من بداية المسيحية، وما زال الخلاف موجودا الى الان. المهم ان هو عاوز يقول ان البروتستانت لما وجدوا ان الكنيسة الكاثوليكية بتعتمد على بعض النصوص اللي موجودة في هذه الأسفار القانونية الثانية علشان تقيم بعض العقائد اللي البروتستانت بترفضها، راحوا رافضين هذه الأسفار. ودي نقطة في غاية الأهمية. الكنيسة الكاثوليكية كان عندها بعض العقائد، المطهر وصكوك الغفران وزوائد فضائل القديسين، وهنتكلم عنها فيما بعد بالتفصيل. الكنيسة الكاثوليكية أقامت هذه العقائد على أساس إيه؟ على أساس بعض النصوص الموجودة في الأسفار القانونية التانية
هم فسروها بالطريقة التي تجعلهم قادرين على أن يقيموا هذه العقائد. البروتستانت وجدوا ان الموضوع ده مش كويس، مش واكل معاهم، مش حلو، العقائد دي احنا هنرفضها، لكن هي قائمة على نصوص موجودة في الأسفار القانونية التانية. راحوا رافضين الأسفار القانونية التانية، حذفوا من الكتاب المقدس أسفار علشان الكنيسة الكاثوليكية كانت بتستشهد بهذه الأسفار على بعض معتقداتها اللي البروتستانت قالوا عنها انها عقائد باطلة. النقطة دي في غاية الأهمية لما نيجي نتكلم عن التحريف من أجل الإيمان. نحذف من الكتاب المقدس أسفار كاملة علشان احنا شايفين ان العقائد القائمة على هذه النصوص باطلة. ايه هو المقياس او المعيار الموضوعي اللي على أساسه تم قبول أسفار وتم رفض أسفار؟ زي ما قلت قبل كده هنتكلم عن مشكلة قانون الكتاب المقدس بالتفصيل فيما بعد. في نفس الصفحة تحت شوية بيقول: ومن هنا نشأت في الكنائس الإصلاحية رغبة شديدة لتحديد الأسفار القانونية لاعتبارها أنها المصدر الوحيد للتعليم، فمن ثم استبعدت كل ما ليس له أصل عبري وضمته معا وجعلته ملحقا للأسفار القانونية ووضعته بين العهدين القديم والجديد. فبالتالي هم حطوا معيار، الأسفار اللي احنا لاقيين أصلها العبري هنحطها ضمن الكتاب المقدس وتبقى أسفار قانونية. الأسفار اللي احنا مش لاقيين أصلها العبري مش هتبقى نصوص موحى بها من الله. لكن في البداية ما حذفوهاش من الكتاب المقدس، جمعوها مع بعض وحطوها ما بين العهدين القديم والجديد، إشارة إلى أنها مش جزء من العهد القديم ولا جزء من العهد الجديد. وفيما بعد إيه اللي حصل؟ وهكذا كانت تطبع الكتب المقدسة في سائر اللغات الأوروبية. وعندما بدأت جمعيات الكتاب المقدس تنشر باللغة الإنجليزية الترجمة المنسوبة للملك جيمس كينج جيمس فيرجن، كانت بدون أسفار الأبوكريفا أحيانا. ونتيجة المناقشات الحادة التي قامت في أوروبا حول صحة هذه الأسفار، اضطرت جمعيات الكتاب المقدس في إنجلترا وأمريكا سنة 1826 أن تعلن توقفها عن طبع أسفار الأبوكريفا. فجمعيات الكتاب المقدس دي مؤسسات بروتستانتية تنصيرية. بسبب النقاشات الحادة هل الأسفار دي قانونية ولا لا، اتفقوا ما هياش قانونية، فقالوا طب خلاص مش هنطبعها بعد كده. آخر وثيقة هنقراها من نفس الكتاب العهد القديم كما عرفته كنيسة الإسكندرية، الصفحة اللي بعد كده صفحة 91، بيقول: وقامت في السنين الأخيرة في مصر محاولات لسد النقص في الكتاب المقدس الموزع بمعرفة جمعيات الكتاب المقدس خاليا من أسفار الأبوكريفا، وذلك بطباعة ونشر هذه الأسفار تحت عنوان الأسفار القانونية التي حذفها البروتستانت بتعضيد القمص متى المسكين لما كان وكيلا لبطريركية الإسكندرية سنة 1954. فبالتالي بيشير إلى مشكلة إن الأرثوذكس في مصر كانوا بيستخدموا ترجمة الفان دايك. ترجمة الفان دايك بروتستانتية محذوف منها هذه الأسفار. هذه الأسفار المفروض الأرثوذكس بيؤمنوا إن هي ضمن الكتاب المقدس. راحوا عملوا إيه؟ طبعوا حاجة اسمها الأسفار القانونية التي حذفها البروتستانت، وأعيد طبعه ثانية سنة 1972، ولكنها تحتاج إلى مقدمة تشرح المصادر العربية والقبطية التي أخذت عنها هذه النصوص. كما صدر أيضا في الإسكندرية الأسفار المحذوفة كما جاءت في الترجمة العربية الكاثوليكية. لذلك يلاحظ القارئ وجود بعض الاختلافات اللفظية بين الطبعتين، سببها يرجع إلى المصدر الذي أخذت منه كل منهما. يبقى النسخة اللي كانت تحت إشراف القمص متى المسكين كانت ترجمة معينة، وبعد كده راحوا أعادوا طباعة النص زي ما هو موجود في الترجمة الكاثوليكية. شافوا الترجمة الكاثوليكية ترجمة النص ازاي، كوبي وبيست، وراحوا طبعوه ملحق. يبقى أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. دي مجموعة من الوثائق بتوثق إن الكتاب المقدس ما بين إيدينا الآن عدد الأسفار مش متفق عليه ما بين المسيحيين، وأهم اختلاف في عدد الأسفار هو الأسفار القانونية الثانية، الأسفار التي نجدها في الترجمة السبعينية اليونانية لكن مش لاقيين أصلها العبري. لو كان الفيديو عجبك اعمل لايك وشير وسبسكرايب، وشارك هذا الفيديو ما بين المهتمين بنقد الكتاب المقدس. لو الفيديو ما عجبكش اعمل له ديسلايك مش مشكلة. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.